ممكن une période de ma vie وقتها معناتها quand j'ai démarré في ال domaine هذايا، ومن الاول les 3 premières années c'était très difficile، معناتها que ce soit financièrement، que ce soit psychologiquement، que ce soit معناتها بديت في فرنسا وما ما في فرنسا معناتها j'avais pas grand chose، في تونس j'avais pas grand chose، وبينات الزوز وحسيت il y a eu beaucoup beaucoup de galères، il y a eu beaucoup de نضال، برشا ممثلين يحكيوا في بداياتهم، فما شكون حكى معاهم باستعلاء، نحن بالتونسي نقولوا، سامحني في الكلمه، حقرك، في تونس نقولوا الكلمة هذه. فما ممثلين لليوم في نجوميه عالميه، نحكيو مثلا على محمد رمضان في مصر، يتفكر اللي فما ممثلات وفما نجوم صف اول رفضوا يواجهوه وما حبوش يقابلوا نضال. هل نضال عاش هذا في يوم من الايام؟ فما شكون مثلا مشيت تحب تخدم معاه ولا حاجه، قال لك لا وما نحبش نقابلك؟ فما. في تونس؟ فما حتى des artistes في تونس، وعندي ميساجات. تعرف شنو سيف سنة، j'ai عملت screenshot ل 3 messages، 3 messages بعثهم الثلاثة، زوز ممثلين في تونس وعبد اخر مش ممثل، réalisateur، بعث لهم en 2013 ولا 2014. معناتها لقيت message على الفيسبوك مازال موجود وكل شيء: bonjour، اسمي نضال سعدي ودرا شنيا، je pense que j'ai des capacités في التمثيل وكل شيء، bravo pour tout ce que vous faites ودرا شنيا وكل شيء، وتبارك الله عليك في التمثيل وكل شيء، بربي فماش un casting؟ شنو جاوبوك؟ est-ce que vous pouvez me donner un coup de main؟ نحب نبدا نمثل و j'ai vraiment envie معناتها qu'on me donne ma chance، و peut-être كان انت تنجم تحكي مع ال réalisateur ولا كان juste تقول لي وين فما ال casting. casting نمشي. عملت screenshot، فما deux acteurs حطوا vu وما جاوبونيش، اللي تو معناتها نعرفوا بعضنا ونسلموا على بعضنا وكل شيء، mais عمري ما قلت لهم Deux acteurs لليوم يمثلوا؟ اي، اليوم موجودين في الساحة وكل شيء، و on a de bons rapports توا. معناتها انا je suis pas rancunier، قلبي معناتها. ما تحبش تقول له شوفني وين وصلت اليوم؟ Pas du tout معناتها. Screenshot علاش عملت؟ اه. Screenshot علاش عملت؟ عملتها للروحي، على خاطر معناتها ذكرتك l'époque اللي انا ماضي 3 ل4 نتاع الصباح كنت نبعث في ميساجات الممثلين في تونس، نقول لهم فماش كاستينغ. حلمة هزتك. وانا معناتها باعث ميساجات لل réalisatrice نتاع Casa de Papel، وبعث لها message قلت لها راني نحكي بال espagnol parfaitement، ce qui est vrai، نحكي بال espagnol parfaitement كل شيء، وكان فما casting قول لي علاش ليه، وباعث message. جاوبتك المخرجة تاع Casa de Papel؟ لا.